سلام سلام البنات، وش راكم؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا بصحة وعافيه يا رب. ولي لحقوا الفيديو تاعي وشافوا صلى على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام، ربي يهنيه ويسعده ويجبر بخاطره يا رب. ونبداو الفيديو تاعي باذن الله. هذا الفيديو تاع نهار البرد البنات، البرد يقتل. ولا سيقت فيه وغسلت هذو الفراجات العين، قلت خلي نغسل. غسلت شوي فراشة البنات، غسلت شوي قش كيما تشوفوا. محتم نغسلوا البنات، خير من ما نقول كي تجي الشمس نخرجوا نهويه خير منها نخليه. ما نحبش القش يقعد يتراكم البنات، يدير اكتئاب فرات في الدار. والله كان نهار ربي يبارك، كي تكون الصحة هذيك هي الفايدة، نقدروا نديروا كلش. الصحة والقناعة هذا هما الحاجة اللي يكونوا كنز في الدار البنات. هنا شوفي دارت الشمس، مع انه بارد الحال الجو صح، مع التصوار يبان شمس يهبل، بصح فيه البرد يقتل. فيه البرد يقتل مع الريحة تاع الغسيل، ريحة النظافة تعبق. هنا كنت غسلت الزربية والزاورة وشوي والزاورة تاع البنات، قلت خلي قبل نظفها لهم خير، خليو يبقاو نظاف خير. وزد درت معاهم هنا، ما نعتلكمش الوصفة اكيد نعرف بنات بلادي بكل يعرفوا يديروا الكسرة تاع الخميرة ولا المطلوع. نعتلكم برك باللي كي غلبت درت الكسرة تاع لاشوار. شوفوا كيفاه جات البنات، طرية خفيفة، علاه حتى الواحد يزيد يقعد يعجن ويقعد حتى خير ما نجيب الخبز. قلت خلي نجيب لاشوار ندير به الكسرة. شوفوا البنات كيفاه جات طرية. المهم كنت غلبانه ولا درت ب l'hachoir وفرات. مليح يكون عندكم l'hachoir البنات، يسهل عليكم تقعدوا ديروا به الكسرة، على الاقل من pétrin اللي ما عندوش الله غالب. حتى انا ما عنديش، نستعمل l'hachoir فرات كي نكون ما نكون غلبانه ولا كي نكون لاباس هاني نعجن بيديا وخلاص. المهم كل واحد يعطي له ربي الصحة والقناعة كيما قلت الاول. هاي الكسرة جات ربي يبارك يا بنات. درت 4 خبزات. المهم فكرة l'hachoir مليحة البنات، l'hachoir نديرو به المطلوع، نديرو فيه الغرايف، نديرو به السفنج، اي حاجة اللي تعجن. نحب حد ندير المحاجب، شخشوخه، نقص التعاب، هاد كلش ساهل خير من العجن. حتى الوراقي بوراك هذا بكم نستعملهم l'hachoir، يسهل وخلاص. كاين امورات لازم يكونوا في الدار، كل وحده لازم تكون عندها حوايج يسهلوا عليها في الدار، واللي عنده ربي يبارك. ها كاين قد اي حاجة تسهل عليه في الدار، حوايج بزاف حتى الصحة ما تروحش. كي يكونوا électroménager البنات ما تروحش الصحة، ينقصوا التعب. وهنا جبت لكم هذه الوصفة، هي قنبلة في المناعة البنات. وهذو القلوب البنات بنبعثهم كل اللي عندها وليداتها ربي يحفظهم، خاطر الوصفة هذه خاصة بالولادة البنات. هي عبارة عن العظام والاخر والبطاطا المشرشمه البنات، نمزجوهم مليح للولاد اخر يديروا المناعة، نقويوها البنات. هذو درت لولادي درك كيما البطاطا والاخر، زدت معاهم الفرماج والحليب. هذا كان هو نهاري وكان روتيني يا البنات. وربي يحفظ لنا ولادنا، يعطينا الصحة ويعطينا القناعة والهنا البنات. وهنايا زدت درتو مع les croquettes تاع اللحم. واش راح نقول لكم البنات، ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، وما تنسونيش بالاشتراك و abonner يا البنات، ودوام الصحة ان شاء الله. وربي يهنيكم ويحفظ لكم وليداتكم، والصحة هي كلش، وربي يعطي كل واحد ما يتمنى.